نهاركم زين شباب. فما شكون سالني قال لي لقيت خدمة مع entreprise، OK، وقال لي وتفاهمت معاهم على الخدمة كيفاش، ال salaire، الدنيا نتاعك كيفاش، OK. وكيما ادوا لي ال contrat راني لقيت الحاجات اللي موجودة في ال contrat ماهيش نفسها اللي تفاهمنا فيها. شنو نعمل؟ نصحح ولا ما نصححش؟ شباب، حكاية التصحاح هذه ديما كما نقولوا احنا خدم مخك فيها. ايش معناها خدم مخك؟ يعني شوف الساعة، اقرا، خاصة ال contrat تاع الخدمة، ادخل شو يادي قريت وتعلمت باش تقرا. لو انت ال contrat هذاك مجعول باش انت تقراه وتصحح عليه، مش مجعول باش direct تصح. اقرا، كان ثم حاجة ما عجبتكش، كان ثم حاجة ما تفهمتوش فيها، ما تقبلهاش، ولا امشي قول لهم راهو الحاجة هذه ما تفهمناش فيها، كيفاش فيها، ولا حاجة مش واضحة والكل، فهمتوني؟ donc في ال cas تاع السيد هذا اكيد ما يصححش. اذا كان انا تفاهمت على مثلا 40 ساعة خدمة وفي ال contrat ثم 48، شنو نعمل مثلا؟ ما ولا ما تصححش، خاطر من بعد يقول لك اخدم، راك obligé تخدم خاطر مصحح في ال contrat نتاعك 48 ساعه. نفس الشيء بالنسبة لل salaire، اذا كان انت déclaré اللي ال salaire نتاعك مليون وهما من بعد باش يقول لك مليون، هذاك هو، فهمتني ولا؟ donc نردوا بالنا، راهو ال contrat مجعول باش تقراه، مش مجعول باش تصح عليه وكهو. اقراه بادي بال ligne بال ligne، بالحرف بالحرف، اقراه كلمة كلمه، افهموا، ومن بعد صح. اذا كان عجبك وانت متفاهمت معاهم على الشيء اللي موجود في ال contrat، vas-y صح على روحك، فهمتني؟ ما تزربش وتبدا هكاك يعطيك صح وكهو، راهو نهار من نهارات باش يبيعوكم في دياركم في جرة صح وكهو. باش نحكي لكم ترفه صغيرة على فازة صح وكهو. اول خدمة خدمتها لهنا في المستير كانت مع شركة شطر تونسي وشطر فرنساوي. عاد parmi les gérants عندنا واحد هذا فرنساوي، OK، جاب لي ال contrat وبوسيم باش تصح ال contrat وكل شيء. عاد في ال contrat هذاك فما قانون داخلي نتاع اي société، ومعروف هذه، يبدا فما قانون داخلي نتاع اي entreprise، OK، لازمك انت تقول في ال contrat راني موافق على القانون الداخلي هذاك. عاد parmi الحاجات اللي تضحك في ال contrat، في القانون الداخلي هذاك نتاع ال société هذيك اللي كتبه الفرنساوي، اللي هو على فكرة جاب لي مجلد قد هك، هذاك كله قانون داخلي. به شنو يحكي؟ قال لك ما تنقزش من الشباك. parmi القوانين اللي احنا وقتها ذولي في ال quatrième étage هي l'entreprise، قال لك الحاجات اللي parmi الحاجات اللي موجودة في القانون الداخلي هذاك ما تنقزش من الشباك. شو ما تنقزش من الشباك؟ اخي واحد بعقله باش ينقز من الشباك؟ باه، فما واحدة اخرى ما تعومش في ال piscine ولا حاجة هكا، فهمتني ولا؟ or هي عمارة لا فيها لا piscine لا حتى شيء، فهمتني ولا؟ شو ما تعومش في ال piscine؟ هي حاجات ضحكوني وقتها في القانون الداخلي. كي مشيت انا نسال فيه، فهمتني، السيد هذا الفرنساوي، قلت له شنو هي حكاية هذه ne sautez pas par la fenêtre؟ شنو هي ما تنقزش من الشباك هذه؟ قال لي يا اخويا الله لا يقدر، تنجم تكون تعرف بنيه وعندك معاها مشاكل عاطفية وتجي للخدمة وتنقز لي من الشباك. قلت له شنو هو هالتفاؤل هذا الكل؟ شنو هو المشاكل ولا الحكايات اللي تعمل فيها الكل؟ قلت له مريقل، تنصح عليه القانون الداخلي وما نعرفش، وفي القانون هذاك الداخلي الكرهبه ما ندرى شنية، ما لازمهاش ندرى شنية، حاسيلو ادي مجلد نتاع قانون داخلي، فهمتني ولا؟ ما حالها ما فيش حاجات معناها كما قلت لكم مضرة ولا حاجه، اما juste على البنود هذوما. ولا محالة انا مش نكذب عليك، شو نقول لكم قريتهم ما قريتهمش. هو ال gérant الاخر هو اللي جا حكى لي، قال لي راهو القانون الداخلي اللي كتبه خاطر هما كانوا يحبوا بعضهم، التونسي هذا والفرنساوي، الجيرونات كانوا يحبوا بعضهم برشا. جا قال لي وسيم راهو القانون الداخلي اللي كتبه اللي انت باش تصح عليه فيه كذا وكذا وكذا. يا قلت له مش مشكل، فهمت؟ اما bon القانون الداخلي ما يهمش برشا، انا نحكي لك على ال contrat خاطر القانون الداخلي عادة هو نفسه، فهمتني؟ mais les contrats هذوما ما تصحح كان ما تفهم وكان ما تلقى روحك، فهمتني ولا؟ عارف كل détail صغير في وسط ال contrat. ان شاء الله نهاركم زين، ردوا بالكم وربي يوفقكم وربي ينجحكم، وان شاء الله الناس الكل تلقوا الخدمه. نعرف اللي الخدمة صعيبة خاصة في domaine l'IT توا. ان شاء الله ربي يرزقكم، ان شاء الله تلقوا خدمة على قريب.